الله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح الأليم القادر الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحق العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الأليم القدير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيد الباصر الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين البلي الحميد المحسن المبدل المعيد المهدي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الباري
المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور